مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديدة. دونك باش نكملوا نحكيو فيها على السنسورز والسيفتي دونك والدرايفنج اسيستنس زاد اون جينيرال. دونك رينا مع بعضنا لي نيفو دوتونومي في الفورماسيون اللي عملناها مع بعضنا. دونك حكينا اليوم قلنا ils vont de 0 donc jusqu'à 5 donc عندنا 6 نيفو. اليوم باش نحكيو اكثر في كوتي بلو تكنيك معناها في لي تيب دو تكنولوجي شنو هي لي كومبوزون لي كونستركتور يستعملوهم. دونك اون فا بروسيدي ايتاب بار ايتاب كالعاده دونك من اللو درايفنج اسيستنس للهاي درايفنج اسيستنس. دونك اول حاجه باش نبداو دونك نحكيو عليها دونك فما ان تيب دو كابتور اللي باش نحكيو عليه اللي هما الالترا sonic sensors. Donc, ce sont des capteurs ultrasons. Le principe نتاعهم انهم يبعثوا une onde sonore où يعملوا chronométrage للوقت. Donc, on va essayer de simuler. Donc, لهنا عندنا sensor تاعنا. Donc, لهنا par exemple عندنا un objet. Donc, le principe انهم يبعثوا une onde sonore. Donc, l'onde sonore باش توصل للنيفو نتاع الكور هذايا. Donc, في المومون اللي يبعثوا فيه l'onde sonore هذايا donc لهنا باش يمشي باش يخدم الكرونومتر. Donc, ils vont chronométrer الوقت من أول بولساسيون معناها تبعثت باش تتبعث لوند سونور هذايا وكالعادة دونك الكور هذايا يلفا لا ريفليكتي دونك باش ترجع. دونك كي ترجع لوند هي دونك اون فا اريتي لو كرونومتر باش نحسبوا الوقت اللي قعدته لهنا. دونك الفيتيس نتاع لوند دونك كونو. دونك الوقت كونو زادا. دونك الفيتيس نتاع لونط والوقت اللي قعدته باش مشات ورجعت دونك كونو. دونك باش نقيسو الديستانس هذيا دونك اون رابيل ان الفيتيس هي راهو ديما الديستانس على طون جوست لهنا دونك اون ا كرونوميتري l'aller ou le retour. Donc il y aura une division par deux. Donc la distance, ça sera 1/2 de la vitesse fois le temps اللي قعدته لونغ باش مشات من هنا لهنا. يعني par exemple كان هذه 10 متر on a chronométré معناها لونغ لهنا مشات 10 متر ورجعت 10 متر donc مشات 20. Mais la distance réelle c'est la moitié du trajet. Donc هذيك علاش لهنا ضربنا fois 1/2. Donc هذا plus ou moins le principe نتاع الالتراسونيك سنسورز. يعني هما يخدموا دونك لو برانسيب دو فونكسيونمون يشبه برشا لو شوف سوري الخفاش. دونك نعرفوا الخفاش في الليل دونك الفيزيبيليتي نتاعو طايحه على الاخر. دونك يبعث دي زوند وكي يرجعوا له دونك لي زوند هذوكم المخ معناها عنده لابتيتود دو معناها كوليكتي زانفورماسيون هذوما باش يعرف اسكو قدامه ان اوبجي دونك il va dévier. Donc, c'est le principe de l'ultrasonic sensors. Mais l'inconvénient, donc, هما باهين وutile كان في low distance. يعني par exemple ما يلزمناش نفوتو 2-3 متر max. Donc, في l'ultrasonic sensors مثلا ما يساعدوش كان مثلا واحد يجري في autoroute وباش يبعث une onde sonore وباش ترجع له دونك سي با فريمون تري اوتيل. دونك لهنا في الحكايه هذه نتاع اللو ديستانس وكل شيء اون فا بارلي دونك شنيا وين نجمو نلقاو لي كابتور التراسون هذوما في الكهرباء. دونك لهنا فسرنا لو برانسيب. دونك توا باش نحكيو على donc les applications وين نجمو نلقاو ان كابتور التراسون في الكهرباء. Donc, qu'elle soit électrique ou elle est donc ordinaire. معناها ماهيش حاجة مربوطة برشا بالباور. دونك نلقاوهم أكثرية في الباركينج سنسورز.
Donc نلقاوهم برشا في لي رادار دو ستاسيونمون سورتو دونك فما كراهب كاللي يسوفي واحد يحط مرشافير يبدا يسمع في دي بيب هكا بيب بيب. دونك لي بيب هذوكم هما نتاع لي كابتور التراسون باش يقيسوا الديستانس ما بين الباراشوك نتاع الكرهبه والكرهبه اللي وراها. يعني اذا كان باش نعملوا اون فيو دوازو باش نلقاو الكرهبه هكايا. دونك هذه البارتي التيلانيه نتاعها. دونك هذه البارتي القداميه. دونك لي كابتور التراسون الاكثرين نلقاو 4 لهنا. دونك ils vont émettre des ondes sonores. ولهنا مثلا فما مثلا حيط والا الكهرباء اللي وراها. دونك ces capteurs là vont procéder de la même manière اللي كنا نفسروا فيها. دونك وانه هما معناها دونك ils vont calculer la distance وباش يقولوا للدرايفر لهنا مثلا يبدا بحذاه ان تيت افيشور والا ان اكران اللي ينجم يزيد يقرب اكثر والا سي بون معناها وصل لون ديستانس كي معناها سوفيزامون بروش اللي لازم يقف ما يلزمش يزيد يقرب للوبستاكل هذاك. دونك كيف parmi les applications techniques نتاع لي كابتور التراسون نحكيو زادا على البلايند سبوت مونيتورينغ. دونك جو رابيل بالنسبه للعباد اللي ما خلطتش تحضر دونك على الفورماسيون البلايند سبوت مونيتورينغ كينو انه في لي روتروفيزور تاع الكهرباء. دونك الشون دو فيزيون باش يكون هكايا. دونك باغ اكزومبل اذا كان فما كهرباء لهنا ا سو نيفو لا ولا ما عرفش باغ اكزومبل كاميون ولا غيرو. دونك اذا كان فما ان فييكول لهنا ما نجموش نراو في الروتروفيزور. واذا كان مثلا باش نحاولوا نبدلوا بالفوا مانيش قاعدين نراو هذايا دونك فما ان ريسك دو كوليزيون لهنا. دونك هذاك علاش في البلايند سبوت مونيتورينغ ديجا بالاسم نتاعو بلايند سبوت سيتادير لي بوين اللي ما نجموش نراهم دونك اللي هي البارتي اللي موجوده لهنا. دونك ديما الاكثريه الكابتور كيما حكينا تاع بلايند سبوت مونيتورينغ نلقاوه لهنا. دونك il émet des ondes ultrasons لهنا pour alerter الكوندكتور يقول له لي راهو فما بجنبك لهنا كاميونه ولا كرهبه ولا ان فييكول ما تنجمش تبدل لو فوا نتاعك. دونك بالنسبه لي كابتور التراسون دونك لافونتاج نتاعهم انا نجم نستعملوهم في معناها لو عندهم لو رينج معناها ما نجموش نكبروا برشا في ديستانس. وتوا دونك شفنا لهنا لي زابليكاسيون تاعهم. دونك بالنسبه توا باش نتعداو لان اوتر تيب دو كابتور كي اي بلوز افونسي وعنده رينج اكثر. دونك توا باش نحكيو على لي رادار. دونك لو برانسيب دو فونكسيونمون دي رادار. دونك خلينا ساعه من الاول نحكيو على شنو بالضبط الرادار. دونك لو برانسيب il est le même. دونك عندنا ان كابتور كي va émettre une onde. مي الفرق لهنا اللي لوند هذيا سي une onde électromagnétique. Donc, l'avantage de l'onde électromagnétique par rapport à l'onde sonore, هو أنه تنجم donc تنجم تبعثها donc une plus grande distance. Déjà مثلا نجمو حاجة كيف هكايا نلقاها في المطارات pour détecter les avions وكل شيء. l'onde sonore مش تعاونك جملة. donc لهنا نعملو une onde électromagnétique donc نبعثوها dans l'espace. Elle va détecter donc التيار اللي موجوده. دونك ديما في لي سيستيم دو كومونيكاسيون كيف هكايا نستعملوا برشا لوند الكترومagnétique. دونك لافونتاج تاعها دونك بارابور لون سونور قلنا اللي فما اون بلو غروند ديستانس يعني نجمو ديتكتيو دي زوبجي à 100 متر 150 متر etc. mais donc système donc كيف نحكي ça marche اما juste فما un problème. donc il نجم يعطيك distance تاع l'objet
يقول لك راهو باغ اكزومبل ا 100 متر فما ان اوبستاكل ينجم يعطيك دي انفورماسيون عليه اذا كان انت قاعد تتحرك تبع في اللوند دي انفورماسيون بارابور لوبجي هذاك اسكو قاعد مثلا يتحرك ولا يعطيك الفيتيس نتاعو مي il ne peut pas déterminer شنو هي الناتور نتاع لوبجي هذاك اسكو سي ميتاليك اسكو سي اون بوا دونك اكثر حاجه نجم يعملها دونك يقول لك انه غاديك فما ان اوبجي وكهو يعطيك دونك لهنا ديتيكتي سولمون لا بوزيسيون donc détecter la position et non pas la nature. De l'objet qu'on a détecté maintenant. Donc, ok, le radar a l'avantage de la détection des obstacles, il y a les coordonnées, mais il n'y a jamais la nature ou la shape. معناها نتاعهم ولا الفورم نتاعهم بالضبط كيفاه جوست يقول لك دون تيل كوردوني ا تيل ديستانس راهو دونك فما ان اوبستاكل دونك لهنا برينسيبالمون لي رادار نلقاوهم الاكثريه في لي فييكول اوتونوم دونك بور ديتيرميني دونك الكراهب اللي موجودين معاهم ديما نلقاو معاهم دونك الرادار لافونتاج نتاعو انه يعطينا ديستانس ممكن زاد الفيتيس اذا كان مثلا ديتيكتيو كهرباء قدامنا دونك يعطينا البوزيسيون تاعها والفيتيس زاد كيف بارابور ا نوتر فيتيس بالطبيعه الكهرباء تزيد تجري اكثر منها دونك الديستانس باش تكبر باش يفهم انه الفيتيس نتاعها زادت دونك ديما الاكثريه ميم بور ديتيرميني الناتور نتاع لوبجي اللي عندنا نستعملوا الاكثريه دي كاميرا في لي فييكول اوتونوم باش نجمو نطلعو لوبجي هذاك شنو دونك قبل هذا دونك قبل ما نكملو نحكيو خلينا نفهمو دونك حاجات بازيك على الفونكسيونمون نتاع لي كاميرا والانتربريتاسيون نتاعهم دي زيماج دونك توا باش نفسرو الكاميرا سيستمز Donc, par exemple, elle colle l'image. Donc, elle est formée. Donc, c'est une matrice de pixels. Donc, l'image. Donc, les pixels ont les unités صغار بالكل qui forme une image. يعني تقولش عليها نجمو بلوز موان نشبهوها بكا اللوحات نتعرفو سي فوسي يعني كي تزومي على الاخر تلقى ان تي مورسو كي تبعد على الاخر تلقى اون ايماج كومبليت دونك لو برانسيب لهنا تاع الانتربريتاسيون دي زيماج انه التصويره اللي خداتها الكاميرا elle va recopier donc les valeurs اللي موجودين في البيكسل هذوما تقولش عليه كل بيكسل مثلا فيه نمر معين دونك الكاميرا لهنا elle va recopier les coordonnées اللي موجودين الكل في الريكتانجل دونك لي فالور اللي موجودين في لي مورسو الكل وهي ديجا دونك في الابرونتيساج نتاعها عندها كيلكو موديل وباش تقارن بيكسل بار بيكسل يعني باش ناخذ لهنا اكزومبل سامبل مثلا الفورم تاع شجره هكا دونك هذه ليماج ديتيكتي Donc, ok, c'est bon, juste شجرة هكا في الباز دو دوني دونك لهنا باش نحكيو على الباز دو دوني تاع الابرونتيساج عندها تصويرة فيها انو الشجرة نجم تكون هكا وعندها تصويرة انو الشجرة نجم تكون مثلا هكا وعندها تصويرة أن الشجرة نجم تكون هكا. Donc, le principe de fonctionnement, elle va recopier les pixels الموجودين في التصويرة هذية و elle va comparer. Donc لهنا par exemple في les coins لهنا باش تلقى كيف في البارتي الوسطانية باش تلقى الشيب هذية والشيب هذية les pixels ماهمش قراب لبعضهم. C'est bon à écarter. تجي مثلا باش تقارن لهنا
ترى اللي في لي كوان زاد كيف لي بيكسيل ماهمش قراب لبعضهم وفي دونك والشيب نتاع الشجره هذه ماهيش كونفورم لهذه. مثلا جيت تقارن هذه بهذه تلقى اللي عندهم نفس الشيب مثلا اما واحده اكبر من الاخرى. فما معناها كيلكو مارج دو ديفيرونس اللي يبداو صغار دونك سي بون تنجم تقول لك اللي اي هذه دونك شجره خاطرها تشبه برشا للموديل اللي تعلمت عليه اللي هو الشيب هذايا تاع الشجره. دونك هذايا هو لو برانسيب دو فونكسيونمون. دونك بازيك بالطبيعه فما بوكو دو كالكول في الماشين ليرنينغ ومانيش تعمقوا برشا في الحكايه هذيا مي جوست غاردي à l'esprit انه هذايا لو برانسيب. دونك parmi les applications les plus simples نتاع الحاجه هذه قبل حتى ما نوصل الفيكول اوتونوم انه فما دونك لي سيستيم تاع الديتيكسيون دي بانو. لي بانو سيتادير دونك لهنا قاعدين نحكيو على البلاك مثلا البلاك نتاع الفيتيس ليميت تبدا فيها 50. C'est un modèle quasi universel معناها في برشا بلدان تلقى بلاك مدورة فيها 50. دونك الكاميرا كي ديما قاعدة تاخذ دي زيماج وتقارن في لي بيكسيل في الباز دو دوني فما برشا تصاور نتاع بلاك 50 كيفاش نجم تكون. دونك يسوفي انه لقات ليماج اللي خداتها ساكول مع لون دي زيماج اللي هي تعلمت عليهم تقول لك راهو سي بون تعمل لك انا فيشاج تقول لك راهو الفيتيس ليميت في البلاصه اللي انت فيها سي 50 خاطر اذا ديتيكتي ان بانو ينجم ساعات العبد بلاك ما يفيقش بها مثلا في الليل ولا غيره ولا مثلا عبد يبدا مش لاهي ولا يتلفت. دونك ال ديتيكت زاد دونك لي بانو مثلا فما بلدان ديما الفيتيس ليميت نتاعهم سي ان كاري مثلا كيما مثلا امريكا تلقى البلاك ماهيش مدوره مي سي ان كاري كيف الفا consulter البيبليوتيك اللي عندها فيها نتاع تصاور بوسيبل بالنسبه لليزيماج. واذا كان لقيت دونك ان بانو اذا كان لقات دونك ان بانو باش تقول لك راهي دونك لهنا الفيتيس ليميت نتاعك سي ايغال ا 30. دونك لهنا فسنا البرانسيب بازيك دو فونكسيونمون نتاع لي كاميرا. جوست لهنا الفرق بالنسبه للفيكول اوتونوم. دونك لهنا نحكيو على ان با نيفو جوست لا ديتيكسيون دي بانو اكسيتيرا. دونك بالنسبة للي سيستيم لي بلوز افونسي باش نحكيو على ديتيكسيون دوبجي بلوز او موان كومبلكس. دونك فما ديتيكسيون دي بيتون. دونك لهنا مثلا في الديتيكسيون دي بيتون فما الرادار باش يقول لك راهو فما شيء بلوز او موان فيرتيكال متعدي هكايا باش يديك شويه. ولهنا دونك الكاميرا مثلا باش ترى شيء نتاع عبد هكايا باش ترى ان ترون دونك باش ترى ساق مقدمه ساق مؤخره يد مقدمه يد مؤخره. دونك بلوز او موان لهنا باش دونك باش تشوف بلوز او موان الشيء هذه الكاميرا مع لي دوني اللي عطاهم الرادار باش تقول اوكي دونك هذا سي بروبابلمون نجم يكون ان بيتون. كيف زاد لهنا فما دي سيستيم بلوز افونسي كي ديتيكت لي سيكليست. يعني لهنا باش نحكيو بالنسبه للعباد اللي قاعدين يسوقوا في بسكليت كو سو قاعد يسوق قدامك في بسكليت والا شاق عليك هكايا. دونك فما معناها البارتي بروغراماسيون مخدومه فاسون تري ريغوروز اللي تخلي ان كومبيناسيون معناها الكومبينيزون ما بين لي دوني اللي ياخذهم الرادار ولي زيماج اللي تاخذهم الكاميرا انه il peut déterminer les cyclistes. دونك مثلا تسلا وصلت حتى فما ديستانكسيون ما بين الكراهب. دونك مش كيما مثلا كرهبه هكايا دونك مش كيما كاميونه كامله. مثلا في التسلا لي سيستيم نتاعها ينجم يفرقوا ما بين كرهبه عاديه كرهبه كبيره كرهبه صغيره اكسيتيرا. دونك لهنا هذوما هما لي برانسيب نتاع لي سيستيم هذوما نتاع الرادار ولي كاميرا. دونك لهنا جوست ا نوتي راهو بور افوار معناها ان سيستيم ريغورو دونك لازمك او مينيموم ان رادار au minimum لازمك genre 8 caméras donc
L'année, en ce qui concerne le hardware, c'est برشا effectif. Mais l'avantage l'année, les radars ou les caméras, نجموا نتخباو في الكهرباء du coup ماهمش ظاهرين à l'œil nu. Mais les performances نتاعهم ساعات يكونوا limitées vu أنه l'interprétation des images ساعات ما تكونش بفاسون باهية على الآخر. هذاك علاش اللي يخلي ساعات دي سيستيم كيف هكايا يكونوا ديفايون في بعض الحالات ودونك يرجعوا الكنترول كيما حكينا. دونك لهنا دوغري دوتونومي 2 مازلنا فيه. دونك هذاك علاش ساعات دي سيستيم كيف هكايا ما يعرفوش شنيا يعملوا. فما حاجات مازالوا لابرونتيساج نتاعهم ما تعملش بفاسون باهية. دونك il défaille ويعطيو ويرجعوا الكنترول للعبد اللي قاعد يسوق. سورتو في الانتربريتاسيون تاع لي زوبجي 3D. دونك فيو لهنا انه الرادار جوست يعطي البوزيسيون ما يعطيكش الشيء. دونك لهنا يظهر ان اوتر سيستيم دونك اللي نجم دونك الا فوا يعطينا البوزيسيون والفيتيس نتاع الكور هذاك ويعطينا الشيء نتاعو اون 3 دي. دونك السيستيم هذايا هو اللايدار. Donc, LiDAR. Mais, le principe est le même d'émettre une onde et de l'interpréter. Mais l'avantage de LiDAR est donc, à nous, qui n'a pas l'ultrason ou le radar, juste باش يكون un seul capteur اللي باش يبعث donc مثلا أكثر يكون قدام الكهرباء. Donc, pourtant لهنا في اللايدار مثلا إذا كان هذه الكهرباء نتاعنا Donc, l'LiDAR une onde électromagnétique. Elle ne peut pas déterminer exactement le shape. Donc, plutôt une onde lumineuse. Donc, type d'onde, donc une onde lumineuse. L'avantage de l'onde lumineuse, c'est qu'elle a un niveau de rigueur qui نجم détecter الحاجة en 3D. يعني مثلا إذا كان باش تبعث مثلا أنت عندك لهنا un corps وفوق مثلا un carré ولا un pyramide ولا غيره كي لهنا باش تبعث une onde. donc لهنا باش تعطيك the exact shape. Donc لهنا تنحى البروبليم نتاع انه لازمنا على فوا ان رادار وين كاميرا باش نطلعو بلوز موان الشيب تاع الحاجه هذيك شنيا ولينا نجمو. دونك ديما لهنا السيستيم يفهم اللايدار معناها يعطيك عباره اون ماكيت 3 دي فاسيلمون انتربريتابل. عندك لي ديمونسيون يعني اذا كان كهرباء فيها كيلكو كوربور ينجم يطلعها. بون لهنا الانكونفينيون انه لومبلاسمون ساعه نتاع الرادار نتاع اللايدار لهنا باش يكون ساعة في السقف ولهنا لازم يقعد يدور. يعني شفت البرانسيب اللي موجود مثلا في المطارات انه اللوند اللي يبعثوها قاعدة تدور ساعات نراو كالبارابول الكبيرة قاعدة هكايا تدور. دونك سي لو ميم برانسيب لهنا بالنسبة لللايدار. دونك لهنا عندنا ان كابتور tournant. Donc, il y aura 10 mailles. Donc, réellement, je ne vais pas faire des ondes, mais réellement, il y aura des cercles. Donc, au fur et à mesure, il y aura des cercles. Donc, selon détection, que l'on cherche dans les ondes, on cherche la bonne interprétation. Donc, parmi les problèmes, اللي موجودين اوكي نجم يديتكتي شيء en 3D مي ما ينجمش مثلا نديتكتي الالوان خاطر الفو مثلا الضوء الاحمر والاخضر
الأحمر والأصفر والأخضر. دونك باغ اكزومبل كلهم عندهم نفس الشيب. دونك لهنا لازم ديما معاه اون كاميرا مثلا pour détecter les panneaux, pour détecter ce que الضوء اللي يشعل احمر ولا اخضر ولا اصفر etc. Donc ça donc parmi qui m'appellent les limitations d'un système هذا زاد فما البروبليم استيتيك انه السيستم كيف هذا ما نجمش يتخبى. دونك باغ اكزومبل اذا كان عندك تسلا كهرباء تسلا قدامك لي سيستيم معناها الاخرين ولا كاميرا يبداو مخبين دوكو انه ما يظهروش على النو والديزاين يظهر كلين على الاخر. باغ كونطخ لهنا لازمك تحط تعمل انستالاسيون كامله فوق سقف الكهرباء ويقعد الرادار هذاك يدور. دونك وي سي فونكسيوني وي سي بلو بيرفورمون لي سيستيم الاخر نتاع الرادار ولي كاميرا. Mais esthétiquement, en ce qui concerne l'aérodynamisme, ماهوش حاجة ياسر شوي بعض. Donc لهنا نكونوا معناها donc voilà لهنا باش نحكيو على un problème. Donc فما un problème d'ergonomie. Donc jusqu'ici هذوما les limitations اللي موجودين بالنسبة للسيستم. تسلا معناها à un moment donné ياسر كانت اورينتي معناها بفاسون كيما نقولوا اكستريميست للسيستم اللي يخدم بالغداء والكاميرا ومي توا قاعدين يرجعوا بشوي بشوي في كلامهم وي سون اون تران دامبليمونتي دونك دي سيستيم اللي فيهم اللايدار هذايا على لي بيرفورمانس هذوما تاع ديتيكسيون تاع الشيب اون 3 دي. دونك لهنا ديجا قاعدين نراو في انه في كل سيستم فما encore des limitations, فما des imperfections وديما en général في l'ingénierie هذوما les axes اللي يخليو les générations جايين تاع les ingénieurs يركزوا عليهم pour résoudre donc ces solutions. وهكا نكونوا كملنا حكينا على البارتي نتاع les capteurs والautonomous driving في الكهرباء. donc merci, on se voit inchallah في الفيديو الجاي.